طعم يا ابو بدر؟ مرحبا، رحتي طبختيها؟ يي على هالنسوة، راح من بالي. يلا انا باكل عني وعنك. ان شاء الله صحتين، رح اكل خبزي انا. صحتين. انت بدك تروح لعنده؟ بكره ان شاء الله بدي انزل لعند منه وشوفه، بركي بيقسط لنا اياهم. بده يقسطهم برضاه مو على كيفه. الزلمة صاحب حق يا فوزيه. لك بعرف بعرف، بس هدول 200 ورقة يا ابو بدر، 200 ورقة، كيف بدك تدفع له اياهم بفرطقه؟ مشان هيك رايح لعند منه مشان يقسط لنا اياهم. ومن وين بدك تجيب القسوطه يا بعدي؟ بدي اشتغل. ها، وشو بدك تشتغل؟ شو بيعرفني، بدي اشتغل حي الله شغله، المهم خلي ابي يرتاح بقبره. الله يرحمه. امين. ابو بدر، شو رايك تشوف ابو حاتم ليعطيك من صندوق الحارة؟ لك ايه، مو على اساس هن عاملينه للعازه يا بعدي؟ ايوه واجبتيها يا فوزيه، لأقوم روح لعند منه وقول له يدينوني من صندوق الحارة. اكل بالاول. برجع باكل، برجع باكل.